كاين 1 كيلو في ال sachet هذا، donc كاين 1 kilo. Donc نحيت هنايا شويه، خليت هكذا هكذا برك، هكذا شوية برك، هكذا une poignée، on sait jamais نسحقها. Donc ناخذ هكذا une plaque، هكذا سنيوه، درت لها ال papier cuisson، نديرو هكذا الفوق. Donc نسقمو bien و bien sûr تفرنيه، parce que des fois كاين هادوك اللي ماشي ملاح، كيما هادي ماشي مليحه، donc ما نديرهاش. تفرنيه هكذا برك بالعقل. هذا نروح نديرو على température 180 درجه في الوسط. Bien sûr تكوني قدامه وتحركيه هكذا avec une cuillère en bois. Donc نبدا 10 minutes après نبدا نحرك، كي بدا الريحة تاعو تخرج باش نبدا نقلب فيه. Donc à tout à l'heure. بعد ما حمصتو تخليه يبرد شويه. هاولي كيفاش حمصتو، il m'a pris 10 minutes. Bien sûr نقصي له النار. قلت لكم درتو هكذاك 180، donc il faut pas تخليه بزاف، sinon يحرق لك. دوكا نخليه يبرد ومن بعد نروح la deuxième étape. La deuxième étape كيفاه ديري؟ هكذا في هكذا dans un grand récipient، هكذا تبداي ديريه به هكذا، نديرك راكي تلعبي. شوفي، voilà، كي يحمص ينحي rapidement. ديري هكذا بين يديك هكذا وتقلبي هكذا، ماشي حاجة difficile، حاجة très facile. هاوليك، donc نكمل كاع ندير له هكذا ومن بعد نوريكم كيفاش نرمي نحي القشرة هذيك. Donc voilà، بعد ما حبيتيه هكذا مليح هكذا، تاخدي شكاره تاع la poubelle، تحطيها هكذا قدامك وتبوسي هكذا، تروحي للبالكون ولا، parce que راني في الكوزينة على جال la caméra. Donc ندير هنا قدام الحيط هكذا ونبدا ندير هكذا هكذا وتصوتي هكذا. شوفوا كيفاش تتجمع هذيك القشره. هاوليك، voilà، قربي هذه قدامك. شوفوا الفرصة، قلت لكم تحطوا هكذا une poubelle وتصوتي عليه. شوفوا، donc تطيح وحدها. هاوليك، شوفوا كيفاش هنايا. دوكا نزيد العملية هذه une deuxième fois تاني، هكذا صوتي برك هكذا بالعقل. وطيح القشرة هذيك. Bien sûr الحبات اللي طاحوا هنايا donc نجمعهم. Donc كيف كي نكمل تاني نعاود ندير هكذا، نكمل la suite. وهذه خلاص اللي درتهم هكذا، نفرنهم هكذا، c'est bon هكذا، ونحطهم هنايا dans un récipient قدامي. نكمل كاع العملية هذه ونوريكم من بعد كيف. Donc voilà، هاوليك الكاوكاو تاعي كيفاش جا بعد ما حمصتو. Donc يجي هكذا شوية في la dorure هكذا. قلت لكم درتو في ال four pendant 10 minutes ومن بعد طفيت ال four هذاك ونحيتو حتى برد هكذاك في السنيوه تاعي باش يجي هكذا. Donc ما لازمش تحمصو اكثر من هكذا ولا moins يجي شويه هكذا الريحة تاعو ماشي بنينه. هكذا كيجي بنين. Donc كاين اللي يحمصوه في الطاوا et cetera، ال résultat c'est pas le même. Donc انايا je préfère هذاك تاع ال four، parce que اللي يحب يحمص في الطاوا ولا لازم تكون هاد تاع العيد. كيفاش نميكسي الكاوكاو تاعي؟ Donc الكاوكاو باش تميكسيه يكون بارد، ما يكونش سخون. ودوك عندك لازم يكون عندك الاله، un robot هكذا باش تميكسي فيها. انايا الاله اللي ندير بها هذا الروبو اللي ندير بهذا نستعرف به، c'est une très bonne marque. Ça fait plus de 12 سنة ملي عندي وفحل، يعني مازال يعاونني في الكوزينة malgré كي راه قديم. Donc كيفاش نوريكم دوكا كيفاش نميكسي في الداخل الكاوكاو. Donc قلت لكم الغبو هذا c'est Moulinex. Donc يديره لي كيف كيف، ماشي يكرازو ليه لي مليح، تجي comme une poudre، يجي واحد والاخر كبير. Donc نوريكم كيفاش نكرازيه هنايا. ندير une quantité هنايا، قلت لكم ما ديروش سخون، ديروا شوية شويه. Donc هاوليك شحال la quantité اللي ندير. هذه نقسمها en 3، donc ما نديرهاش une seule fois. تجي معاه l'appareil هذه، l'appareil هذه ندخلها هكذا في الوسط هكذا ونرجع له الغطا تاعو هكذايا ونبدا نميكسيه. Donc نحبس le son parce que le son ماشي مليح. نوريكم كيفاش يجي. Donc voilà، بعد ما ميكسيتو. نحي هذه، نحي هكذا ونحطو هنايا. هاولي كيفاش جا، هاولي كيفاش جا الحبات نتاعو. دوكا انايا نكمل كاع هذا اللي عندي نوريه لكم ومن بعد كيفاش. Donc voilà، bien sûr كي تلقاو هكذا الحبات عاودوا رجعوهم لهنايا. وثاني كي تميكسيو ما لازمش يجيكم comme une pâte، ما لازمش تخرجوا الزيت هذاك اللي راه داخل. Donc انايا نفرنو هكذا مليح، نحيلو هكذاك، ولا لقيت هكذا وحده كبيرة نعاود لها هنايا، ومن بعد نكمل la dernière هذه ال poignée اللي بقات لي. بعد ما حمصت كاع الكاوكاو نتاعي، je sais pas، j'ai filmé une vidéo، je sais pas ولا راحت ولا، sinon نعاودها لكم. La première fois تجوزوه بهذا، هذا تاع الغربال، parce que هذا عنده les trous كبار، donc باش تنحي كاع هذاك الكبير، هذاك الكبير هذاك مليح يجوز منا، هذاك الكبير يبقى هنايا، وتعاوديه تميكسيه une autre fois 2 minutes، 3 minutes، pas plus، mais il faut pas باش يوليكم une pâte. ومن بعد c'est bon، خلصت كاع، كرازيتو كاع، هاولي كيفاش جا. دوكا نسيباريه. Donc ناخذ هذا الغربل، هذا الغربل تاع الكسكس، donc شريتو هكذاك spécial. Donc بهذا نروح نغربلو هنايا، نحي هذاك رقيق رقيق هكذا هكذا رقيق، هذاك نديرو باش نديرو في la farce في الداخل، وهذا الخشين هذا نديرو الفوق كي نسحق هكذا، نديرو les russes، نديرو الكعك تاع الكاوكاو et cetera. Donc هذا اللي نسحق، mais هذا رقيق، هذا نديرو في الداخل كي ندير الغريبيه ولا نديرو في الداخل. Donc نكمل كاع العملية هذه، كي نخلص نوريه لكم. Donc voilà، في الاخير كيف جا هذا نزوقو به. Donc هذا ولا تشوفوا جا كاع كيف كيف، هذا c'est le même calibre كاع، هذا جا كاع في كيف كيف، هذا نزوق به. هذا جا la poudre، هذا نديروه في الداخل. انا نحبو يحمص لي هكذا، اللي يحب ينقصلو ينقصلو، يحب يزيدلو يزيدلو. Donc هذا c'est une question de goût، كل واحد كيفاش يدير. Donc هادو نديرهم dans des boîtes comme ça، هادي تاني dans des boîtes comme ça. هكذا نبدا التحضيرات تاع les gâteaux تاع العيد، ماشي directement نروح ندير في الفرينة ومن بعد نحوس منين نجيب الكاوكاو، منين هذاك من هذيك. J'espère que vous avez compris mon message، وصلكم. ولا ما فهمتوش حاجة كتبوا لي في les commentaires. تبعوا la méthode هذه، elle va vous faciliter la tâche. Donc ما عليا نقول لكم الا à la prochaine vidéo ان شاء الله. تبعوني les vidéos ان شاء الله، نديرو كيفاش نديرو الكعك الكاوكاو، كيفاش نديرو les tartes، les sablés ب les كاوكاو، نوريكم كاع les méthodes. Donc ما عليا نقول لكم الا à la prochaine vidéo ان شاء الله. Merci، au revoir.